كوكو لي في، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في المطبخ ديالنا اليوم. السلام عليكم، مرحبا بكم بعدا في قناة أسرار الجمال مع سارة. دايما الجديد ثم الجديد ثم الجديد. كنقول قبل ما كنبدا كنقول حب كبير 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 لبنات المجموعه، وحب كبير للناس اللي متابعيني على القناه من كل الدول. شكرا بزاف للدعم ديالكم، وشكرا المتابعه ديالكم، وشكرا بزاف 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 الناس اللي خارج الوطن. دونك البنات دائما تعودتوا مع ساره الجديد، بما اني وعدتكم، يعني كنت هضرت معكم اليوم في اللايف وقلت لكم غادي ننزل لكم الحساء اللي نفعني هذا الاسبوع هذا، لان دزت واحد الوعكه صحيه، يعني بحال جميع الناس في هذه الفتره هذه. ناس بزاف كيعانيوا من الزكام اولا من الكحه، يعني ضارب الناس بزاف، ضاربهم البرد في هذه الفتره هذه، يعني منزله كنقولوا لها حنا بالمغربيه. دونك لهذا جبت لكم هذا الحساء، ما نقولش لكم عرفتي دقه بطله، يعني الناس اللي عندهم الحساسيه في الصدر، والناس اللي كيعانيوا من الزكام اولا السعله، والناس اللي كيعانيوا من الرواح، يعني سيلان ديال الانف. دونك البنات سهله جدا هذه الوصفه، والمكونات موجوده عندكم في كل بيت، اتمنى ذلك. دونك البنات كما قلت لكم الوصفه غتحتاجوا الكوكوط، يعني الكوكوط طنجره الضغط. البنات غتحتاجوا طنجره الضغط فيها واحد 2 اطرو ديال الماء، تقريبا 2 اطرو ديال الماء اللي غتحتاجوا في هذا الكوكوط، يعني 2 اطرو انا اللي استعملت. دونك اشنو غادي نحتاج في المكونات ديال هذه الوصفه؟ غادي نحتاج القرنفل، يعني ما غادي نحتاج بزاف القرنفل، غنحتاج البعض، يعني بعض الوريقات ديال القرنفل. غادي نحتاج البنات السكينجبير طري، يعني غنختار هذه السكينجبير طري. انا غنعطيكم المقادير بالضبط، يعني غير هاد الطريف هذا ما تكثروش البنات بزاف. غادي نحتاجوا البنات الباديانه، درتها بزاف في الوصفات. الباديانه زوينه بزاف البنات، الباديان زوين في هذا بالنسبه للناس يعني اللي عندهم البروده، زوين بزاف. الناس اللي في الدول العربيه غيسولوني على الاسم ديالو، اليانسون النجمي، ديال بحال النجمه. اليانسون النجمي كيطبخوا به، كيديروه في الكبسه في الدول العربيه، يعني كيديروه في الطبخ. يعني اليانسون النجمي موجود في كل الدول تقريبا، حتى في الدول الاوروبيه. غادي نحتاجوا شويه ديال الابزار، شويه ديال الابزار في هذه الوصفه هذه. ما غنحتاجوش الملحه. غادي نحتاجوا البنات غنحتاج البسباس، غنحتاج البسباس يعني بسباسه وحده كبيره. غنحتاج البسباس، يعني غنحتاج بسباسه كبيره البنات. وغادي نحتاج البصل الاحمر، غنحتاج البصل الاحمر بصله كبيره. دونك غنحتاج البصله كبيره، هادشي اللي غادي نحتاج ليها البنات. دونك على بركه الله غادي ندير في الكوكوط اولا البنات، في الكوكوط اولا في طنجره الضغط، غادي ننزل فيها هاد المكونات كامله كما قلت لكم البنات. هانتوما غادي ننزل فيها البسباس، يعني كيفاش قردتو انا وريتكم كيفاش مقرد وكيفاش كلشي قدامكم. كنصايبوا البنات هكا باش كنت كنصايبها، وكناخذها في الصباح وفي العشيه البنات. البصله كامله، البصل الاحمر احسن من البصل الابيض في هاد الوصفه هذه. دونك بصله كبيره البنات غادي نديرها كامله، بصله كبيره. الفلفل الاخضر وما يمتازه لانه غني فيتامين سي، الفلفل الاخضر غادي نديرها كلها البنات. هانتوما وغادي ننزل، غندير القرنفل البنات، ما غاديش ندير بزاف. شحال من حبه غندير انا نوريكم شحال من حبه، يعني غادي تستعملي تقريبا 5 ديال الحبات، 5 ديال الحبات في هاد الكوكوط. غادي ندير هاد باديانه او اليانسون النجمي، غادي ندير ها 1 ها 2 ها 3 ها
ها 4 البنات، وها الخامسه. غادي ندير شويه ديال الابزار اولا الفلفل الاسود، غادي ندير واحد شويه، ما غنكثرش يعني شويه باش يعطيني النسمه. وغادي ندير سكينجبير العرق، ها هي كي وريتكم. غندير غير هاد الكميه فقط ديال سكينجبير العرق. اللي بغات تحكو تبشروا، انا غادي نديرو هكا كامل في الكوكوط عندي. فقط هادشي اللي غنحتاج له، هادشي اللي غادي ندير. وغادي نسدو على الكوكوط ديالنا البنات، وغادي نحطها حتى تبدا تصفر، وغادي نطفي عليها، وغادي نوريكم التتمه كيفاش دايره هاد الحساء هادي من بعد. دونك البنات غنحطها على النار. ها هي البنات، ها هي طابت اختي. هانتوما ها هي غنديرها دابا في الخلاط الكهربائي باش نطحنها. ها انتما باقي كتفرفر. ها على ريحه طالعه معها زوينه، عرفتي كتشهي. وغادي نطحنها وبطبيعه الحال شوربه دايزه الكلام. يبغى يتعالج من الرواح، يبغى يتعالج من السعله، يبغى يطلع المناعه عليه بهاد الشوربه جات في وقتها. نتوما دونك البنات غديروا الماء اللي غتحتاجوه، يعني الماء اللي غتحتاجوه في الشوربه. ما غاديش ديروا الماء بزاف، يعني بحال كديروا بحال كيما كديروا في الشوربه العاديه اللي كتديروا. دونك غادي عينك ميزانك، ما تجيش جاريه وما تجيش قاصحه. هيا خليت الماء هنايا، يعني راه باقي الماء في الكوكوط، يعني ما درتوش كله صافي. وغادي نطحنها وغادي نعاود نوريكم كيف جات بنينه يا اختي. ها انتم البنات، ها هي الشوربه، انا كنشرب فيها. عرفتي فيها ريحه البسباس كتعطعط غزاله يا اختي، زوينه.